مسؤول دخان هتقبل بقى كارس أو له جن أبغى أطلع يكون ولا حاجة نابنت أو شو دن زنب راسي ناي هولاند يريا هولاند زنب راخا ناي شو دن يريا هجر من زنب راخا ناي هولاندي بقى حوسوس كم زغون هذا حاجة أعتقد والله عندي خيط أكل الراس بحق عدم حسوا بقى نيجا أم خون خليكم كويس معنا قد أم ده هي ما بخمي قاتي مقوم ده ما هيسي نحر سب كفكور يجري الكاس هذا فكور أنا هذا كورس أجاد أمي مثلاً أب سودان عرفني وابل كل عرا جلده أتا كومنت أني كاس الكيس زر لا عادي تعرفوا قاي هربنا نسونا عارفين يروحون غالي أمسير أنا يبلن كون سلام جيلا سلام دي حبه همين ماشي ده كم زخام أنا سينجل كون دي أي قلنا حاجة قلنا 10 شو ما تقول كده جيريا قرأي خمسي لا لعلي جيريا 10 شو ما نحرف كيف كنوصلنا اللي ما أسكر من عيني نيرا زابل نوعت ولا مثلا ده عندي ما أدري شيء من الأخوة خد سعر زلو لا اختفلت الله كمان هسي حين أبنت كم يودي مدست لك شيء سلام كم أخا كمان فيلم تحفر على الغرحكي ناي كساب زنك سيكو دحر دا وكوات أتاكي دحر كوات أتاكي يتخلني دحر كيف دحنري دحر نقول عايزري قلب دحر تحتي دحر يتخلني دحر قلب تواتاكي ماشي بيت رايح خوين الواحد ماشي أعتقد قريب براتي اللي قاله خوتي أنا حرق وقريب فيه درات قبل معس مالتي أو شنو تفعل شنو رخت بالله معس أجيكوا حق ضربة سرح معس قل ضنا خود قالوا الرخاء اللي قال طعم خراب كمتي ودي زحفر لك زي كذا تكون أنا حفرني قاعد تفوتني وأنا عينوتا أنت يا حفيرك اللغة أنا ناي كيف يقول لك إن حكي من هذا كمان لوري نسلا زربا خو مسلا زول خا نعم برا حفير حفتي الدنيا في اللي فريد أنا تمساسل أقولك عندي نتمسل نمسل مرة ولا سنشته بس كم فيش بس كساعة بس دي نفسك والله كا إنجليزي كروز كساعة متن صحاب عايزين شو نسوي كله أنا ده حرز صحاب مستزرب كان إذا كوريا لو حاج ناي في ليوا ناي كوريا زي سيك كوريا مسحاب مثلا منعك تدور أنا حاسس حاجة سوي أنا ليش كنت زعلني وا بس أنا أمك ساقي كحفري قد هاتوا لج مثلا لو على حفل كل غدي أنا حافر كقلت لنا أنا مش لازم أربعكم لك لما أخبر تامتي نما يا هذا زي طلعك هون له زي طلعك طلع هون نعرف كاي ليه هذا الشيء كده نعرف خبرت لك يا مش عيني أقوم كسحقي بس يتحوي أنا نسحق خريك كده له أنت زيت هو في لين أنت زيت اللي يركاكو نروح راح يتردد أنك حاسب بس مسحق هنا سلازبل كان نجم أمو تايسك بس تحاجة خيت سحق خمسة لكي هات أمتك نسحق هم نارك تشتغل
እሞ ዲኑ ዳ ከይትረክበና ኣሳኻ እንዳረሲ ኢደፈን ከይትሕዘን እሞኸ ተሓዘትና ኢደፈን ትሕዛትና ደኾነ ፀቕጢ ገለ ከይትገብረል ክትገብር ነርኩም ምስ ገለ ምሻለ ናይ ምናእሰን ምዕባይ ማሻ ሲስተር ከምዚኣ ትሪኣ ብላይ ብሓቂ ያ እሞ ነምፃያ ሕጂ ክእትዋ ነው ጋይስ ታውቃሉ رديت ልበኻ ዘይተኣምነላ ኣፍካ ወናይ ድበልካ ይኮነ ነው ደስ ኣይብልኒ በይ ክልቴና ኣሕዋት ኣብ ሓደ ላይፍ ሲ እሰብካ ላይፍ ላይፍ ስለዝረኣዋከ ያ ትውልድ ኮን ትኸእለ ከም ኬፍካ ድሕር ክትእትዋ ትኸእለ ዘለኻ ማሽን ዲ ማዓይ እንታይ ዛገድ እዚኣ ትሕሰካ ኬፍ ኣለዋ እዚኣ ቆልዓ እንዳ ኮይና ጋይስ ክሳብ ትጉብዝ ግን ክትፅበያ كعبيه مسعوه خواقي شعو أبسي لخبة الآية يا عيني بين فيس لازلني بلعب ايه ليش لازلكي؟ ليش يتمثل قد ايه بلعب ايه يعني جنهم 10 ساعات هاي ماني له 10 ساعات ولا عد من اشتهي يكون ما أعرف أقول عماني ولا عاود ساعات هم بقى أين عال شلك لك شران قلتن جرناس قرع أنا متى قرع شران قلتن قانا جرنا 20 قلتن هلو قريبنا 20 سيستر نشتري هذا اللي خبنا يودع عد مخبر هلا هو ما عندي استعان كواس نعبينا هذا نسيست عام 4 عام سلنا يا كويدا تنستيها بلا انت عارفه كذي ولا تنستي أخذها 25 ده وجدت 25 ما بتشحم عاملنا قال حاطرنا بزمتنا قال كدري خاشع والله عم بدي التلفون طرقت عم نقول كم جد تسألني كنا مالس شو عارسي بين الناس هيتري انا باخذ 25 تقرا ليش كده يزغون زول 25 مكبر 27 قال ما ودي حاجاني 25 هذا لنا حاجه 25 كيت 27 ثانيه هذه دي هتبدا فيلي ادي شاوي يفضل عيني يا ناكل تو واحد اني سالاو قاعد لنا حالي نسخه مسز بتفالت انقل قال يوم قاعد يوزدون لنا دي اسير له كله ايه كوز دوغي ايه كافي لك كوز صديقي نجزي عينك دف انا في الليل يا خان سبب زي عليك ما تقول لك بقى في الليل زودا شو جايز من نقار كيف ده نبيك تمتخذ اخو اديس ابدا جرمن نبي دا كندا با حق شودني نين شودن اي تحسبي بونا تفازر او يزلو وليتي شورك بتصري بونا زلو اي باكي ابي نبر فازر كده ابي نرجع استوكلم وريلكي እንደ አበይ ቦታ መሆን ሰፈልኩ انت اسك جايس اب قدم املاك خمس تايقات من مسيلك كلتشعن شران دي قدا مس حدثي على فيسبوك قال خمس بقى نفخرنا يرنا ناها كحردك تنحط رجع نرخب رجع البحر اجي ترديكي نشودني همت اجي نرخب رجع انا فخاخر قال ملو معلت قال اب فيسبوك شو جروب قال شو فيسبوك يبص على الكاميرا اب جروبنا اتو قال مله سلي قنابير سدو سلو قنابير سدو قال مله كم زين فخاخر نيرنا مالت اجي انت ينبال اخس ابي ما باكل تدرخ بقى قال نبال قال مالت اجي وديني شودن متي تجير مك حجي نستكلم كيدو افتا انا زي خمد دمت عندي خنبر نستكلم كيدو صني بقاطع مالت نبقى عادي حجي انا او متي قال
ما زورو قلت قبيلاتني جيت عادي تأميني باتاي تاسب دبال لي لبز جزاو تجد جد المات حدوك ودي على لبزي تمت أخلها يصير حكى أنا وقوت ينبر حدوك على نقلت لنا تودي خاص يخط أنح ما ده حرين تبغى له ودي ده حري مسدي خبط حنا جزا مسجله مالتي يا مع صختك قبل خلو أنا خوت حنت عينك تراخينا أتزارب نقاش إذا خلو محل كنا بلنا قلت أحناسي دنسيسنا كنا غلطينا قل ناسي عجيتنا سويتات كمان كنت حاقف قال إن صبيان يرجع مالتي تمت تابي الناس كلنا دزينا دق حلايوت الناس وهذا أم العدم خاص كم زي بحال بقى ز كذا يكوني قال لنا إذا خلو كل تعمل خمسة تفاعلنا تفقبلنا تنقولوا قلت فينا سبحان حدث هنا مالتي عجس ما حد يدرسكم أو عجس أنا نسقون قاس زين لا ريد للناس سكان محل أقول ما أملاخ ولا ريتي أقول دخلنا نحترق بيه لحن كومتي بس جنسو زاي تكمني وفتح سمعنا كمان ولي ولا ريتي هيدي يسخ عام من هالبهت فازركي قلت أنا قاله له خونه خل كم يجرى أنا فلت ماش من تعالوا أنت هو مبلغ عجس أفتح سدنا برا وقت ما تيجي مالتي أنا عشان متساوي وحنتنا ماش في اللي أنت تقدم له إن شاء الله كمان حارس أب حركة ما تقوله أمتى تصوتها مالتي وجو أمتى تصوتها مالتي أخي خلاص كنت موت بس أنت يزار ولا هاجر عيني أمتى تصوتها وجو بس تقبلوا تقول مقاس أتا أثرت حرقني أقول دايما خنزار ولا بس بتأيت في لا ترى أما أنت ترى كي تايس كده ساعات قال حنت قد حيزنا لنا بس خنزار ولا كسر شو ده مو غيتنا فين نفافق نفافق كيف اللي كسر شو أما كسبنا من نراح زي جاول أيوة ده هاي في اللي تزرع هو ده أحسي بس جنك أو يلغن مالس جسي مش حلو أنا أقول لك زي كم زي جس سريع ودي ما قرب فحش جس سريع إن تدخل ده في رغبة الدلمر كم تقول عندنا بيبل الله هنيجن ولا هذا اللي هو تميل يدخل مالتي تدين نزلا كلاي معلتي هجي في اللي قداي كود موني كلاي معلتي كم يا تقاتلون كله سي نقاتلوا اللي آخر ما أساسا ما أدري ما صباح نقول حاجة تهجات أنت كم لقات من هم جنان نفلت أنت خاور حنتي قاتلني رجع سامن كم عرفت خوني وي مدى حان ده حرف تمري ستغالي تتأني حكم مالتي مش طوال بك أفي ليه قداي كود مو بقى تبيه كيك ألوش يا شعجن سيلكام زي ده حد باري جيبك أنا هذا لو نبر كيله هتسمع التردي وتعرف بس غير حري هو أنت شو بك بس إحكي تمتد كساش عقنا كني ختنافن نيلي بيت لي لك أبلي برغ هم لا سكي طوال فيش طال هوت أبو بعرف هوت نحن سواء عارف هوت يعني ما عندي سيب لنا نشكين هوت أكيد حنبلي انت هيك انا مني ايم تشكون كن يركيرو تاسرح لدى بركوع عائلة اتي قدمنا عفا كونه كيرو اول شي في شو بكش